في موقع سياحي بعتقد ما بقى اخذ حقه، في موقع سياحي درسناه بس بكتاب التاريخ والجغرافيا، في موقع سياحي بنعرفه بنقطع قدامه كل يوم على الاوتوستراد، كل يوم كل يوم كل يوم، في ناس بتقطع من هذا الطريق، انا يمكن بيناتهم على القليله 5 مرات بالجمعه، وما بتطلع بقى على اليمين، ما بتطلع لهون، فصار الوقت نرجع نذكر اولادنا الجيوش اللي قطعت لهون، الناس اللي قطعت لهون، ويمكن من وراء هالانفجار نحط لها صخره هون تنتذكر الاشياء الحلوه والاشياء البشعه اللي صارت ببلدنا. نهر الكلب رح امشيها من اولها لاخرها، رح نشوفها كلها سوا، تشوفوا الاحجار الموجوده هون وكل الجيوش وكل الناس يلي قطعت على هيدا الوادي. Let's do it live and enjoy it. واحد وثلاثين كانون اول 46 تم جلاء الجيوش الأجنبية عن لبنان وواحد فخامة الشيخ بشار الخوري رئيس الجمهورية. هون فلوا كل الجيوش من لبنان. سنة 2000 تم تحرير لبنان. سنة 89 79 الكتيبة 45 محطوطين على هالكلب بهالطريقة. بعتقد هيدا من الأهم. شغلين الفرنسوية مظبوط، بتذكرنا ب كل الاشياء اللي مكتوبة بباريس. تذكار نصر الجنرال جورو المزين برموز برونزية بدخول القوات الفرنسية إلى دمشق بعد انتصارها بقيادة جنرال جوبي بمعركة ميسلون في تموز 1920. صار لها 100 سنة. بعد في وحدة تاني ميل قبل ما نطلع لفوق. هون نحن على نهر الكلب، الطريق اللي بتاخد على زكريت، هيدا النهر، هون يسوع الملك. في هيدي كمان الجيش الفرنساوي. ما بعرف اذا فيني اطلع من هون او الا طلع من تاني ميل. هون في وحدة كمان. خلينا نبلش من فوق. هيدا نهر الكلب. بعتقد هيدا أكبر وحدة وأعظم وحدة. هولي كلهم تراكون فرنسوية. وأنا أكيد أنه 99.99% من كل اللبنانية ما حدا جاي منهم لهون. لكن وكيما هذا نصب تخليدا لذكرى قتلى الجيش الفرنسي والفرقة البحرية التابعة له الذين تجاوز عددهم 300 ضابط و9000 جندي في بلاد المشرق ما بين 1919 و 1927. لكن هيدا كمان ب 1900 و يمكن 27 او 28 في عليها برونز على الوجه فوق مكتوب عليها à la gloire de l'armée française
يلي هو نرجع مننزل ومنكفي لتنمي. في وحدة هون اختفت شوي، رح نصور شو مكتوب عنها. نص مكتوب باللاتينية مؤلف من 8 أسطر أعمال توسيع الطريق لبناء حكم الإمبراطور الروماني كاراكلا سنة 211 217، يعني عم نحكي من 1800 سنة. برد على الشتاء وهول للتاريخ. Next. June, July 1941, first Australian corps captured Tamar while British, Indian, Australian and Free French troops captured Damascus, bringing freedom to Syria and Lebanon. 1941. طيب من هون احنا لازم نبلش نطلع طلوع فوق التونيل ونطلع على جبل نهر الكلب، وادي نهر الكلب، ما بعرف شو بسميه. ألف وثمانمية وستين 1861 اكيد هيدي انعمل لها رينوفيشن. نابليون 3 امبرور دي فرانسي، ارمي فرانسيز، جنرال دو بوفور، نابليون 3 اجى لعنا. مكتوب هون: انجز الامبراطور نابليون الثالث هذا النصب خلال حملته إلى لبنان لإنهاء الصراع الذي نشب بين الدروز والموارنة عام 1860. يتألف هذا النص المكتوب بالفرنسية من 14 سطرا ذكرت فيه أسماء كتائب الجيش اللي شاركت في هذه الحملة. هون في شيء فينيقي قديم، فينيقي يعرف يمثل كل من هذه النصبين صورة جانبية لملك أشوري رافعا يده اليمنى وبغاية كتاب ولا يمكن تأليف هذا المعنى، ما حدا بيعرف من أي سنة. هون يذكر هذا النص المؤلف من 10 أسطر كتبت بالإنجليزية بدخول حلفاء وقوات الملك حسين إلى دمشق، حمص وحلب التي كانت آخر معقل للأتراك، وقد حل هذا النص في عام 1930 محل نص آخر لم يشر إلى مشاركته بفرنسا اللي هي كمان في شيء كتير قديم عم بيهتري. هون عم بقول inscriptions are Egyptian and Assyrian. هون نطلع. نحن وين؟ نحن على تونيل نهر الكلب.
7 أصل كده من وزارة قوات الحلفاء. دخول قوات الحلفاء سنة 1917. يعني بدي افهم ليش محل سياحي مسكر. ف whoever انا فايت. يلا هاي كرمالكن، لانه المحلات السياحيه للكل ولازم تشوفون. وصلنا على رقم 20 نصب سكة الحديد 1942. نصب الحاكم بروكلوس سنة 383. نصب سكة الحديد ما شفته. هول كلهم انمحوا. كله راح. قاعدة تمثال الكلب أكيد راح.
نصب اشوري بعتقد، او عم بيرمموه او حامينه. في ناس بلا اخلاق بلا ضمير بلا انسانيه، طلعوا شو رسمين عليه. يعني في ناس حرام ربنا يكون خلقهم. نصب فرعون وعمسيس الثاني 1276 قبل الميلاد. هول قدام كتير كتير، يعني التاريخ عم بيمحيهم والبحر عم بيمحيهم. نصب اشوري اوكي اجان دراج بعد. وصلنا على الاخر. هاي كسروان، هاي بيروت بالاخر. ورانا هون بهالوادي الاثري، هون بهالوادي الاثري في تجمع عم يبني بناية، شي فخر للبنان. بلا ما لكم مين بتعرفوا مين. فرح نكفي من هون ونرجع ننزل. وصلت الأنانية، وصلت الأنانية مش بس نسرق مسيرة الشعب، نكسر تاريخ الشعب بوادي تراثي أثري مثل هيدا يلي قطع عليه ناس من 2000 من 3000 سنة لليوم. يلا ان شاء الله تكونوا عم تنبسطوا بالصور اللي عم فرجيكم اياهم اذا انتم برات لبنان، تتشوفوا قديش هالارض محمية وناس قطعت عليها. أكيد قبل الميلاد 670 قبل الميلاد، هالقد قديم. لكن طلعت النزلة بآخرها طالعة. رح ارجع وصلكم على الأول وبنكون عملنا سوا برمة لأثارات
نهر الكلب يلي هي من أقدم الأشياء اللي معمولة بلبنان. وبكرة يطلع لكم بناية هون، لا شي ما رح يكفي. ماشي الحال. And we're done. ان شاء الله انبسطتوا لان انا استويت. يلا see you soon.